الله وبركاته. أنا اسمي حلا. فسوف نقدم لكم أنشودة أمام البحر. صفحة 146. الفصل الثالث. الفصل الدراسي الثالث. كتاب الطالب. أمام البحر غد وغبا صبي يجمع الصدفا وإن الموج بلله أحس البرد فارتجفا سؤال عابر سار بنفس الطفل فاحتار يحير القلب والفكر فمن سواك يا بحر جلال روعة سر تحير القلب من وصفا فراح البحر يبتسم وبالشيطان يلتطم وحين الطفل أحرجه أزاح الصمت واعترف وقال البحر يا ولدي سل الأسماك في كبدي وسل مواجي تجد قلبي لحب الله قد هتف إليه الكون سواني ومن يرعاك يرعاني تبسم بعده الطفل حي البحر. راح تاخذونها بثالث باء. إذا أنتم بثالث باء أما بثالث جيم أما بثالث ألف راح تاخذونها هذه كاملة. شوفوها. وهاي أوريكم إياها زين عشان تشوفونها. طفيها.